فحص السمع. من المهم الفحص الدوري لمن يعاني من ضعف السمع، فهو مهم جدا، حيث يجب إجراء تخطيط السمع كل 6 أشهر. وإذا كان يستخدم السماعات الطبية، يجب إعادة برمجة السماعة على تخطيط السمع الجديد في حال وجود مشكلة في السماع. كذلك لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد وتفعيل جرس التنبيهات.